Good morning، شلونكم؟ شو الأخبار؟ Missed you كلش. طبعا صحيت من النوم من ساعة، بس ما صورت رأسا لأن كنت ملتهية ويا تومي وتيلا. تدرون من يقعدون الصبح يكونون كلش active بالبيت، يعني انه حركتهم كلش قوية وراهم وراهم. المهم، أنا الصبح هو لازم عريق، بس هالمرة عادي، مو لازم، بس هيجي أشرب المشروب هذا، الزنجبيل ويا الليمون، هم ينحف وهم بنفس الوقت هو يعني shot كامل انه للمناعة، ينطي طاقة وينطي مناعة للجسم. لازم شربة واحدة لأنه كلش طعمه حار وبنفس الوقت هو كلش زين، ف كلش زين. أي شي بالجسم يقتله، يعني أي شي مضر. بس ينحف كلش زين، بأهمية كلش أحبها. فقعدت من النوم، أريد أسوي شعري وأطلع. ما عليكم بالكفشة لأن كنت نايمة. البارحة بالصالون البنية اللي تشتغل هناك قصت لي من شعري. أول مرة أقص من سنة ونص أو سنتين ما قاصة، فدا تشوفون قصته بعد ما أقص من عنده. فهسه راح أبقى على السيرومات وأبقى على السيرومات يعني، وأشوف الزيوت اللي أستخدمها. بعد التوبة أبدا ما أقص من شعري. منو مثلي يتضايق من إذا أهلي يقصون من شعرهم؟ أني أتضايق، ما أحب. هو okay زين، بس أنا تضايقت ما أدري ليش. المهم هسه بعد شنو أحط مكياج؟ لا، بدون مكياج من الصبح، ما أدري كيفكم انتو. شوفوا أنا ايش قاعد أسألكم. خلي أحط بس واقي شمسي على أساس الشمس عندنا وينها؟ يا هاي هم شمس، شمس العراق وبس.